اخويا، اليوم اللعبة. هلا، اليوم راح تنسحلون سحل الا لك. هسه خل تبدي اللعبة ونشوف شلون راح ننسحل. هسه دخلت تبدي اللعبة والله كريم، خلينا نشوف. اي يلا، okay، دي يلا. اخ يا راسي، اخ يمه. اخوي. خير. اخوي، ايش بيك؟ ليه طايج؟ ترى مالي خلقك. اخوي، احكي لك يا خصم، الحكي ما يفرقنا اي شيء، وما عندي انا هاي العنصرية مثلك. لا اكيد خويا، لا لا، انا اصلا اني رياضي و sporty، يعني ما عندي اي عنصرية. ما ادري من جبت هاي العنصرية. لا لا لا، بس راسي يوجعني. خويا، انا وياك اخوان، انا وياك دم واحد، انا وياك من اب واحد، وما تفرقنا 6-1. 6-1 مو؟ اخوي عامر.